السلام عليكم l'équipe. ال but تاع بن رحمه خاوتي فكرنا في اليامات ملي كان يلعب في برنتفورد، but تاع l'égalisation، شغل le sauveur، هو اللي سلك ويست هام، surtout كانوا خاسرين 1-0 les dernières minutes، mais bon دار دخله شابه deuxième mi-temps. على بالي بزاف بزاف راهم ماهمش فرحانين على تما اللي ماهوش يلعب فيه وكل شيء. دروك انا نعطيكم رايي، يعني نهضر نعطي رايي ومن بعد شوفوا نتوما. قبل ما نمد الراي تاعي نشربوا شوية الماء. بصح يقولوا لي نتوما كيفاش راكم تشوفوا الكاس تاع الماء، à moitié plein تما moitié plein ولا moitié vide، نصو معمر ولا نصو فارغ؟ انا واحد من الناس والله غير نشوفوا نصو معمر دايما، faut toujours être optimiste. صحتكم خاوتي باليمين. الحمد لله. على قلت لكم ماني نشوف toujours à moitié plein، même pour بن رحمه و l'équipe تاعو نشوف toujours à moitié plein. لازم نكونوا optimistes ماشي. bon ويست هام c'est vrai ضيعوا زوج نقاطي، mais يلعبوا contre برايتون. برايتون مكلاسين 17 fin saison، هما تاني يحوسوا يربحوا. ويست هام راهم يلعبوا les premiers rôles. d'ailleurs كي تشوفوا les statistiques تاع الماتش، ويست هام هي اللي تما اللي كانت تلعب اكثر les tirs وكاع، 15 contre 10. دخلت عبد الرحمن premier but تاعو، ça fait plaisir، mais رانا un petit peu déçus. علاش؟ parce que voilà داروا match nul. Bon la Ligue des Champions قلتها لكم في الخطرة اللي فاتت، راحت لهم خاوتي la Ligue des Champions l'Europa League، وراهي مزيره، راهي بيناتهم وبين توتنهام وايفرتون. انا علاش راني optimiste ونقول لكم علاش لازم نكونوا optimistes. Voilà، premièrement توتنهام راهم كلاسين sixième، توتنهام ويست هام راهم كلاسين sixième 59 36 ماتش. مزية بن رحمه اللي ماركا لهم ال but هذا تاع البارح اللي عطاهم 1 point. توتنهام راهم كلاسين septième 56 points بصح 35 ماتش، وعندهم تما بقاو لهم 3 matchs par. كنت كون نقولوا اليوم يربحوا الماتش تاعهم اللي هو contre وولفرهامبتون في بلادهم في توتنهام، تما يولوا ex aequo مع ويست هام. ايفرتون كذلك عندهم خاصينهم 3 ماتش ثاني يولوا ex aequo كون يربحوا الماتش تاعهم في بلادهم contre شيفيلد يونايتد. انا شكيت في زوج يربحوا، تما كاع مع كي يكون عندهم 36 ماتش في 3، 59 points égalité في 3. في ال goal average توتنهام راهم خير من ويست هام، par contre ايفرتون ويست هام خير. لازم على ويست هام يديروا finish مليح. بقاو لهم deux matchs. في المرة اللي فاتت قلت لكم الماتش الصعيب هو تاع بريتون. بريتون toujours équipe صعيبة. بقى لهم مع اليوم enfin prochain match بقى لهم مع ويست براون اللي هي équipe هي سهلة بصح في ويست براون، وال dernier match contre ساوثامبتون. كون يربحوا les deux matchs تاعهم يضمنوا l'Europa League. D'autant plus que توتنهام les deux derniers matchs تاعهم عندهم مع استون فيلا و surtout مع ليستر اللي راهي تلعب على la Ligue des Champions. ليستر البارح اللي ربحوا la coupe. و ايفرتون ثاني عندهم deux matchs، تسمى الماتش هذا اللي راح يلعبوه في بلادهم، les deux prochains matchs contre فولفرهامبتون في بلادهم، بصح يروحوا يلعبوا في سيتي l'équipe تاع محرز، درنا هدا محرز لصاحبه. وسيتي ما شكيتش يخسروا parce que علاش؟ Dernier match تاعهم في بلادهم يعطوهم la coupe الى يكملوا beauté، وزيد عليها les deux dernières journées قلت لكم خاوتي مع الشعب. ان شاء الله الى ويست هام يربحوا les deux matchs تاعهم يلعبوا l'Europa League. تقولوا لي oui بصح كان خير la Ligue des Champions. خاوتي نهضروا تسمى نهضروا logique، نهضروا logiquement كيفاش ويست هام ماشي une équipe تاع la Ligue des Champions، faut dire ce qu'il en est. مانيش نطيح بهم ولا، mais عمرهم ما لعبوا la Ligue des Champions. هيا نقولوا يكاليفيو ان شاء الله. انا واحد من الناس ماذا بيا نشوف غير les Algériens partout في la Ligue des Champions. هيا نقولوا كاليفيو في la Ligue des Champions العام الجاي، la Ligue des Champions بايرن، الريال، البارسا، ال PSG. Bon ما يلعبوش les premiers tours، ما يلعبوش مع les équipes anglaises. في الطليان la يوفي، الانتر، واش كاين تاني، بورتو وسبورتينغ. مانيش نطيح، mais ça sera des matchs اللي هذيك. ما يروحوش بعيد خاوتي، يلعبوا peut-être la poule هادي الا qualifiاو زعما، ولا qualifiاو quatrième يلعبوا les éliminatoires، ما يلعبوا les poules تسمى مع d'autres. المهم تسمى الا qualifiاو les poules ما يخرجوش من les poules خاوتي، يا يclassيو troisième حاجة مليحة باه يلعبوا l'Europa League، ولا quatrième ما يلعبوا والو. يصرى لهم كيما مارسي صرات لهم les deux dernières participations تاعهم في la Ligue des champions، الحشومه الماتشات كاع خاسرين. ويستام راهي c'est une équipe اللي حابة تدي l'expérience. انا شكيت كون يلعبوا l'Europa League ليهم خير الف خطره من la Ligue des champions. علاش؟ باه يدوا l'expérience، باه يطلعوا les joueurs تاعهم ماشي تاع Champions League، c'est تاع ان شاء الله تاع l'Europa League، تسمى يدوا l'expérience. وب l'Europa League عندهم chance كبيرة يروحوا بعيد parce que يلعبوا مع des équipes تاع milieu tableau كيما هما واللي يروحوا بعيد. La preuve، نعطيكم la preuve، راني شفت les rencontres تاع ويست هام السنة مع les équipes تاع ال Big 6، تاع les équipes اللي حبوا يلعبوا كيما نقولوا la ligue تاع بيناتهم مع البارسا وهذيك les 12 équipes، انا نعيط لهم les 12 salopards. المهم مع تشيلسي خاوتي aller-retour خسروا، تسمى هادو اللي يلعبوا les Ligue des champions دائما في anglaise. مع تشيلسي aller-retour خسروا، مع ارسنال، حتى ارسنال ماهمش مليح، لا ماهمش مليح، في بلادهم داروا match nul، عند ارسنال خسروا. مع سيتي في ال début de saison، mais سيتي ما كانتش مليحه، في بلادهم داروا match nul، عند سيتي خسروا. مع يونايتد خسروا aller-retour، مع ليفربول خسروا aller-retour، مع توتنهام لا داروا حاجة مليحه، تسبا داروا victoire في بلادهم و nul خارج بلادهم. بصح la majorité des matchs خسروهم خاوتي. و la Ligue des champions خاوتي ما تلعب مع البايرن، parce que الى qualifié، الى qualifié، ماشي كيش qualifié، الى qualifié la Ligue des champions ما مش راح يولوا tête de série، يولوا في الشابو 3 ولا الشابو 4، تسمى يطيحوا في ال groupe تاعهم، يطيحوا نقولوا مع البايرن، شابو 2 je pense l'Inter ولا كاش حاجه، شابو 3 مش عارفوا هما. تسمى les deux premières équipes باينين شكون اللي qualifié. فهم؟ هذه اللي نحب نفهم، ما لازمش نشوفوا غير هنايا la Ligue des champions. هي تلعب la Ligue des champions مع تخسر راح خلاص، ما عاد ارحل بالرحمة وارحل. لا لا، العب، اطلع اطلع. قولوا لي ليستر، oui ليستر نهار اللي بداو ال championnat وراحوا ال quart de finale، mais c'était cas exceptionnel، وكان عندهم كونتي بالرحمة الحبوبه الكحله فاردي، وزيدوا ما تنساوش كان عندهم un président تاع la Thaïlande اللي يحط الدراهم، ماشي كيما les Américains، يحط الدراهم ما حط. ودركا وليستر هاي غير تطلع وتزيد تقعد. شوفوا l'entraîneur اللي جابوه جونز، نسيت اسمه، بوب جونسون ولا نسيتو، او كان في ليفربول خاوتي. تسمى يجيبوا يinvestiو، en plus اللي شرا l'équipe تاع واسمها ليستر هذاك التايلاندي، خلاص درك il va être lié à vie parce que مات في الستاد نهار كي كمل الماتش تاعهم في ال championnat il y a 2-3 ans، l'hélicoptère طلع، غير خرج من الستاد طاح مات. تسمى l'histoire راح تقعد à vie. ولدو راه شاد درك يولي غير investir لباباه وكلشي. même محرز نهار اللي من مات هذاك محرز مع demi marqua مع سيتي، parce que كان غير كيما راح ولا زعما هدالو ال but. Bon، خرجنا من ال sujet، نهضروا على ويست هام. انا نهضروا على ويست هام بصفة عامه. هذه انا pour moi حاجة مليحة كون ويست هام تبدا غير l'Europa League وتروح le plus loin possible. دركا ندخلوا على بالرحمه. بالرحمة c'est vraiment واش يلعب، بصح خاوتي ما تنساوش بلي بالرحمة من وصل للويست هام كانوا déjà داروا stage، كانوا déjà كاين d'autres joueurs، كان la concurrence اللي prouva وكل شيء، سي جاي من ال Championship ماشي من voilà Premier League، وهكذاك السيد نتاع دابز دابز وجاب بلاصتو. وين راه لكم que la saison prochaine يولي cadre، voilà يولي كادر. ويست هام راهي مclassée مليح. ما تنساوش ويست هام تلعب ماتش في السمانه، ماشي كيما les autres équipes les Coupes d'Europe. العام الجاي كي يولوا يلعبوا les Coupes d'Europe نشوفوا est-ce que يشدوا ال rythme ولا ما يشدش، ما يشدوش. Voilà هذه تسمى انا d'ailleurs كي شفتو، راكم شفتو بالرحمة كي marqua فرحان وكلشي، même les joueurs، le body language كيما يقول لك فرحانين، ماشي زعفان ولا، parce que على بالو مازال الخدمه. لا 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 لا، كيما قلت لكم الكاس شوفوهم moitié plein دائما، ما نقعدوش غير نخمو هكذاك. Voilà هذا pour ويست هام. سيتي، bon محرز ما لعبش les derniers matchs، حاجة مليحة والله حاجة مليحه، او préservé فيه، c'est un cadre. ما نزعفو ما والو. السيد راهو لعب في la saison كاملة 45 ماتش خاوتي، 45 matchs، ça compte. انا ماذا بيا يريحو moi باه l'équipe nationale يكون en forme. Voilà, c'est la fin de saison, je pense que voilà فيها الحسابات كلشي. انا فرحان parce que بن رحمه marqua un très beau but، عجبني. Espérons que les prochains matchs تاني يلعب les deux derniers matchs، surtout كان كيفاش يقولوا ال public، ويعاود préparer la saison prochaine. نتمنى برك يربحوا ويكاليفيو la Coupe d'Europe. خاوتي تهلاو في روحكم و à la prochaine ان شاء الله.